تعرف على نتائج وترتيب دوري روشن السعودي بعد انتهاء مباريات اليوم. وقيم اليوم في بطولة الدوري مباراتين، الاتفاق والفيحاء وانتهت بالتعادل السلبي، الباطن والهلال وانتهت بفوز الباطن. وبعد انتهاء مباريات اليوم أصبح ترتيب الدوري كالتالي: الاتحاد في المركز الأول برصيد 56 نقطة، النصر في المركز الثاني برصيد 53 نقطة، الشباب في المركز الثالث برصيد 50 نقطة، الهلال في المركز الرابع برصيد 46 نقطة، الفتح في المركز الخامس برصيد 38 نقطة، التعاون في المركز السادس برصيد 37 نقطة، دمك في المركز السابع برصيد 29 نقطة، الطائي في المركز الثامن برصيد 28 نقطة، أبها في المركز التاسع برصيد 27 نقطة. مشاهدينا الأعزاء، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. حقق نادي النصر السعودي فوزا صغيرا على نادي الاتفاق بهدف مقابل لا شيء، أحرزه اللاعب أندرسون تاليسكا في الدقيقة 31 من أطول شوط اللقاء الأول. وعرفت المباراة ظهور اللاعب كريستيانو رونالدو مع الفريق لأول مرة في بطولة الدوري السعودي، الذي يحظى بمشاهدة عالمية من 30 محطة فضائية على العالم، حيث مجموعة من المشجعين الذين يحبون النجم كريستيانو رونالدو شاهدوه مع نادي النصر، هي الأولى في التاريخ الدوري السعودي والكرة السعودية على الإطلاق. وشهدت أطوال اللقاء مشاركة كريستيانو رونالدو الملقب بالدون، الذي انتقل إلى نادي النصر في صفقة قياسية كبيرة من مانشستر يونايتد، حيث فسخ عقده بالتراضي. وشهدت لقاءات وجولة كريستيانو رونالدو مع مباراة كأس الموسم الرياض الذي لعب رونالدو ضد فريق باريس سان جيرمان، وسجل هدفين في اللقاء الذي خسره نجوم الدوري السعودي أمام باريس سان جيرمان ب5 أهداف مقابل 4، حيث شهدت مباراة قوية وحضورا جماهيريا لافتا وإعلاميا كبيرا، الذي حط أنظار العالم نحو الدوري السعودي والبطولة السعودية التي تعرف تطورا ملحوظا باستقطاب لاعبين مميزين ولاعبين كبار أمثال أندرسون تاليسكا وفينسنت أبو بكر وماريغا الذي يلعب مع نادي الهلال. وتصدر نادي النصر السعودي ترتيب الدوري السعودي مبتعدا في الصدارة على فريق نادي الهلال والشباب والاتحاد على التوالي.